ازيكم يا اخواتي عاملين ايه؟ حد عارف انا فين؟ شايفين الفيديو ده؟ احنا بره دلوقتي، قلت ناخد فيديو كده انا والولاد اهو. شايفين؟ نتفسح. حد عارف النيل ده ايه؟ استنى، حد عارف انا فين؟ لو حد عارف انا فين يقول لي. شايفين المنظر؟ المايه بقى عايزه اقول لكم المايه عماله بتطير. اللي شاطر يقول احنا فين. اه والله العظيم القعده هنا جميله اصلا، روعه. بس المشهد حاجه بحرف الماء اه بس المايه هنا سريعه موت. واخد عماله من المايه. الله، شايفين الهوا يا ولاد عاملين ازاي؟ خلي السمك ياكل. حد عدى يا ولاد؟ حد عارف انا فين دلوقتي؟ انا ما صورتش فيديوهات من زمان قوي عشان ما كنتش فاضيه. اليومين دول ما اناش فاضيه بصراحه. اهو حد عارف انا فين؟ شايفين الميه جميله اخر حاجه. هحط لكم التليفون في الميه عشان تشوفوها ويا طايره. بصوا الميه جميله، روعه روعه روعه. بتفكرني بالمصر. حد عارف ده كوبري ايه؟ لو حد عارف ده كوبري ايه يقول لي. اهو عند الاسكان. بس يا ما اتكلمش اسم. لو حد عارف ده كوبري ايه يقول لي في الكومنتات يا اخواتي. خلي بالك بس عايزه اقول لكم بقى ان الجو هنا روعه، مش هيعرف الا من بلدياتي ولا يعني. بس شمس لسه طالعه والله. قلت اعمل فيديو كده واحنا ماشيين بصراحه عشان ما عملناش فيديوهات من زمان يعني. شايفه الميه بتاعها ده؟ اه شوف بقى هنا الظل بقى. شايفين؟ عارفين الواحد لو بيعرف يعوم هينزل ياخد له غطسين، بس الواحد ما بيعرفش يعوم اصلا. روعه روعه روعه. شايفين الشباب اللي نزلت تستحمى هناك دي اهي. شايفين؟ نازلين ياخدوا لهم غطسين في قلب الحر اللي احنا فيه ده. يلا قلت اعمل معاكم فيديو بس كده النهارده عشان اشغل القناه، لان القناه ما اشتغلتش من زمان. اليومين دول اصلا الواحد والله مش فاضي يعمل اي فيديوهات اصلا. اللي مش عنده على القناه ما ينساش يعمل لي اشتراك ولايك وسبسكرايب.